السلام عليكم، كيف دايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله في فيديو جديد. صراحة غبرت عليكم بزاف بزاف، عارفه راسي غبرت عليكم مده طويله، تقريبا دابا عام ونص ما حطيتش فيديو طويل، بحكم راكم عارفين كل شيء، راه كنحط لكم des vidéos قصار. مسؤولية كبرات عندي، يعني ما بقيتش غير انا وراجلي وريحانتي. راكم عارفين انني تزادوا عندنا les jumeaux، تزادوا عندنا واحد الوليدات، السلطان وسلطانه، اللي صراحة كبرات العائلة ديالنا ونوروا لينا الحياة ديالنا. الله يحفظهم، الله يخليهم لينا. هاد الشيء علاش ما كنتش كنقدر نحط لكم des vidéos طوال. راكم عارفين les bébés ما ساهلينش، وبالاخص les jumeaux ما ساهلينش. ايوا الحمد لله على كل حال. ويعني الفترة ديال الحمل ديالي كنت خايده فترة راحه، ما كنت لا حتى الخدمة حبستها، الطوموبيل ما كنتش كنسوقها، يعني كنت راسي الراحة تامه، ما كنت كنحط لا les vidéos ولا حتى شي حاجه. راكم عارفين اصلا المراة ملي كتكون يعني enceinte ما عندهاش حتى الكانه باش غادي دير فيديو ولا هذا. الله يحسن العوان، ما سهلاش. ولكن كنت درت لكم فيديو ديال 7 شهور، ولكن هذاك الفيديو كان داز عليه شحال عاد حطيته. ودرت لكم فيديو ديال السبوع ديال وليداتي اللي داز زوين وداز كيما كنت باغا. الحمد لله كلشي داز كيف ما كنت باغا وكيف ما كنت مخططه لاي حاجه، كيف ما كنت يعني دايرة programme ديالي ان الولادة ديالي دوز، وكيفاش غنحتفل بوليداتي، وكيفاش غادي ندير كل حاجة على حقها وطريقها. وعلى فكرة راه البوفيه اللي كنت حطيته في الولادة ديال وليداتي، في الولادة ديالتي، راه كنت شاركت معكم فيديو قصير، كنت قديتو كامل انا، واخا كنت متقله ومريضه كنت تقديت يعني كل شيء وقديته في الدار. كل نهار كنحط شي حاجه. الا كانوا عندي باقيين عندي des vidéos غنخليه لكم في اخر هذا الفيديو، نخلي لكم البيف كيفاش جا. وكل شيء كنت قديته بيديا بشوية بشويه، دقه دقه. منين قربت يعني في الاواخر ديال الحماله ديالي بديت كنقاد يعني في البوفي، بغيت نصوبو انا بيديا باش بالفرحه ديالتي بوليداتي بغيت نقادو انا. واخا عندي صحاباتي في ال domaine وصاحبتي نيت اللي كانت جات حطت لي البوفي، ولكن العمارة ديال البوفي انا اللي كنت درتها كاملة راسي. واخا يعني ماما وراجلي قالوا لي لا، علاش غادي تمحني راسك وانت يعني متقله وهذه، شوفي غير صحاباتك يتكلفوا لك. انا ما بغيتش، بغيت انا اللي نتكلف بالبيفي، بالعماره ديالو لوليداتي، نقاد البيفي على حقه وطريقه بيديا ونفرح بوليداتي. وهذاك الشيء اللي كان الحمد لله، وكيف ما كنت باغا كل شيء يدوز، لا السبوع ديال وليداتي لا يعني الذبيحة المخزنيه، كلشي كنت يعني programmée ليه. غير كنت كنقول يعني تنتفك يعني بخير الحمد لله ويتزادوا وليداتي بخير، ديك الساعة عاد انا كنت عالمه يعني كاع الناس ديال الناس اللي غيخدموا ليا في السبوع، حيت كاملين يعني في ال domaine ديالي كاملين يعني اصدقاء العمل، كنعرفهم واحد بواحد، و déjà كنت مفاهمه معاهم في الحماله ديالي. ايوا الحمد لله، واخا دازت الولادة صعيبة ما ساهلاش، الحمد لله رجعت من الموت. ايوا الحمد لله، كل حاجة كنقولوا عليها الحمد لله، ما ساهلاش حتى شي حاجه. وهذا الشيء اللي كاين، حيت الولادة ديال les jumeaux ولا الحماله ديال les jumeaux ما ساهلاش، حتى التربية ديالهم ما ساهلاش. ايوا الحمد لله، ربي عطاني من فضله، حيت عارفني قاده بالمسؤولية وقاده على اي حاجه، لا انا لا راجلي الصراحه، حيت راجلي الصراحة حتى هو وقف معايا وقفه كبيرة في المدة ديال الحمل ديالي وفي الولادة ديالي، وحتى دابا الصراحة ونعم الاب الصراحه. وحتى ماما كنشكرها بزاف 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 بزاف، حيت ماما واقفة معايا واحد الوقفة، الله يخليها ليا والله يحفظها ليا. وهذا الشيء اللي كاين، حيتاش ما ساهلينش les jumeaux صراحه، معاوناني فيهم بزاف بزاف. واخا كتجي عندي السيدة يعني جوج مرات يعني par semaine، واخا غير كتعاوني هكا في الدار وهادي، ما كنقدرش نكلفها بوليداتي. راكم عارفين هاد الوقت صعيب تيقي في شي واحد اللي يكون براني ولا هذا في وليداتك. انا كنتيق غير في ماما وصافي، هي اللي كنخلي معاها وليداتي. الا كانت عندي خدمة ولا كانت عندي شي يعني خارجه انا وراجلي ولا شي حاجة كيبقاو مع ماما. هي الوحيدة اللي كنثيق فيها. وماما عزاز على وليداتي، الله يحفظها ليا، وتا هما عزيزه عليهم ماما. وهذا الشيء اللي كان كيف كانت مع ريحانة كيف مع وليداتي. وريحانه راه ما غيرتش من خوتها، حيت بزاف الناس كيسولوني على هذه القضيه. بالعكس، ريحانتي الله يحفظها حتى هي، بالعكس انا درت مده فارقه السن بيناتهم، راه بيناتهم 5 سنين تبارك الله. يعني كانت محتاجه خوها ولا اختها، والحمد لله ربي عطاها خوها وختها. ايوا الحمد لله. يعني انا كنت هذيك الفترة ديال الحمل ديالي، كنت الناس اللي كانوا يعني قراب ليا اللي كانوا عارفيني انني حامله ب les jumeaux، ما كانوش عارفيني الناس. يعني ما كنتش حاطاها في اليوتيوب ولا دايرة شي فيديو وقلتها، حيت ما كنت خايفة على وليداتي تيتزادوا بخير وعلى خير. نهار اللي ولدت راني علنتها في اليوتيوب، في الانستغرام، في تيك توك، وجاوني بزاف ديال les messages كلهم حب، والناس فرحوا لي بزاف، les clientes ديالي، صحاباتي، كلشي فرح ليا. الصراحة كلشي فرح بزاف، كلشي قال تبارك الله، يعني les jumeaux بنيه ووليد. يعني راه اللي كيسمعها كيفرح، وكتجي يعني كتجي في شكل. وحنا عندنا وراثي في العائلة ديال بابا، les jumeaux بنيه وليد كيكونوا. انا une fois قالت لي الطبيبة راه عندك les jumeaux، عرفت غيكون بنيه وليد، واخا داكشي ديال الله، ولكن حنا عندنا وراثي يعني في la famille ديال بابا كيولدوا بنيه وليد وكيكونوا تويميين وما كيتشابهوش. هذا هو، يعني كنت حاسه. واخا انا فاش عرفت راسي حامله راه تدرت شهرين عاد مشيت عند الطبيبة ديالي، حيت كنت كنتحول من الدار القديمه، حيت هاد الدار هادي جديدة ماشي هي اللي كنت فيها شحال هادي كندير لكم les vidéos فيها. كانت عندي في فترة ديال كنت حامله وكنا كنتحولوا. هذا ما عرفت راسي انني حامله، كنت درت test ودرت تحاليل وهذا، وعرفت راسي انني enceinte، ولكن ما مشيتش عند الطبيبه. قلت صافي ماشي مشكل، ما تنحيد عليا زعما الروينه ونمشي عند الطبيبه. ولكن كنت حسيت، سبحان الله العظيم، الام كتحس، حسيت من الداخل ديالي انني حامله بتوام. وكنت قلتها راجلي، قلت ليه واحد النهار بقى مشيتش عند الطبيبه، قلت ليه تخيل نكون حامله بتوام، قال لي مرحبا بهم. وغير نطقت بها، ولكن انا الداخل ديالي كان عندي احساس انني حامله ب les jumeaux. ومني مشيت عند الطبيبة فاش دارت لي l'échographie وهي تضحك وقالت لي اشنو كيبان لك؟ قلت لها ما عرفتش، انا كان كيبان لي جوج. كنت خفت لا يكون عندي يعني حمل بالكيس، حيت اكثرية العيالات كيحملوا بكيس، حيت بان ليا كل وغشه، حيت وليداتي ما كيتشابهوش، كل واحد كان في الغشه ديالو، كيصحاب ليا انني حامله وعندي الكيس. قلت ليها واش عندي الكيس؟ قالت لي لا، عندك les jumeaux تبارك الله. وفرحت بزاف، وخا فرحت وبكيت، حسيت مسؤوليه، راه les jumeaux ما ساهلينش. خفت، ما نكذبش عليكم خفت، ولكن ماما فرحات، راجلي في السمعة فرح بزاف، حيت صراحة راجلي كان بغانا نزيدو الوليدات. منين دارت ريحان شي عامين كان بهذا الموضوع ديما كيجبدوا عليا، وانا كنت متردده، كنت يلاه بديت ال projet ديالي، باقا بنتي صغيره، ما مسؤوليه، وليدات صغار مسؤوليه. ومنين عرف عندنا les jumeaux فرح بزاف، وصراحة كلشي فرح، كلشي العائلة كلشي فرح. هذاك الشيء علاش وكنت مريضه، ما كنتش كنقدر بزاف الحوايج نديرهم، كنت كنجالسه غير في الدار، مرة مرة لا خرجت، ما كنت كنقدر على حتى شي حاجه. كان جاني فقر الدم الحاد، اللي فقر الدم الصعيب، كان جاني السكر، حيت دابا كل واحد والوحم ديالو. كنت كنتوحم على الحلو والمالح، حيت بنيه ووليد، مرة ناكل الحلو يطلع ليا tension، مرة ناكل الحلو كيطلع لي السكر، مرة ناكل المالح يطلع لي ال tension. ايوا الحمد لله ما سهلاش. ايوا كلشي داز. دابا راه جاي العام، راه الشهر جاي ان شاء الله l'anniversaire ديال وليداتي، اللي صراحة بدلوا فينا بزاف الحوايج، والاسرة ديالنا كبرات، والله يحفظهم لينا والله يخليهم لينا. ان شاء الله نشوفوهم في اعلى المراتب هما وختهم. الحمد لله، راه الوليدات زينة الحياة الدنيا، راه ربي ذكرها في القرآن، المال والبنون زينة الحياة الدنيا. والحمد لله ربي عطانا من فضله، كنشكروا ربي صباح وعشية على هاد النعمة اللي عطاها لينا الله، والله لا يحرم اي واحد. الصراحة الوليدات شي حاجة كبيرة، والحمد لله ربي عطانا على قد النية ديالنا، هادشي اللي كاين. ولكن خاص ضروري العوين. الحمد لله لقيت ماما معاوناني في وليداتي. صراحة العائلة كاملة كيسولوا عليهم، يعني عمتي راه كتعيط ليا يوميا كتسولني على وليداتي، حيت كلشي داير بالو معاهم انهم يعني les jumeaux كيكونوا شوية صعابين. والحمد لله ما عرفتش واش انا ولفت، اما في الاول جاتني صعيبة فاش نهار اللي ولات في ال clinique، فاش جابوهم ليا وهذا، كنقول في الداخل ديالي كيفاش غادا ندير تنربي يعني وليدات قد قد و bébé بجوج، كيفاش غندير؟ يقدروا يبكيو بجوج يقدروا، ولكن الحمد لله ولفت يعني التربية ديال les jumeaux ما ساهلاش، ولكن الحمد لله بحكم راه حنا باقيين صغار، حتى الولادة ديال الصغر راه كتلعب دور كبير، كاين شوية الجهد، كاين شوية يعني ماشي باقين jeunes. هذاك الشيء علاش الحمد لله كنشكركم بزاف بزاف. وجيت نطلع لكم بهذا الفيديو خفيف ظريف. ان شاء الله من هنا لقدام غندير معكم فيديوهات غير هي حاجة وحده، انا ما بقيتش باغا نبين حياتي الشخصية ومبقيتش باغا من عمرني ما وريت اصلا انا وليداتي في les réseaux sociaux، ما كنبينهمش، ما نبينش وليداتي، عائلتي، راجلي، نبان غير انا، حيت كل واحد حر في راسو، كاين اللي كيبغي يبان، كاين اللي ما كيبغيش يبان. ولكن الصراحة ما عمر يعني راجلي ولا ماما ولا خوتي ما تقلقوا من هذه القضيه، غير انا ما بقيتش باغا نبينهم، بحكم كيف ما كاينين الناس كيبغيوني كاينين الناس ما كيبغيونيش، ما خاصنيش نبين انا اي حاجة يعني في حياتي، نبين داكشي اللي بغيت انا. Vlog ديال شي بلاصة مشيت ليها زوينة نبغي نوري الناس هاد البلاصة فين جات، شي حاجة خدمتي نوريهم خدمتي كيفاش دايره، فهمتوني؟ يعني شي حاجة اللي غيستافد منها الواحد، ماشي ضروري ندير حياتي الشخصية اللي كاين اللي غيقول تبارك الله، كاين اللي ما غيقولش تبارك الله. هذا الشيء علاش ما بقيتش باغا نبين يعني وليداتي وراجلي ووالديا خوتي، خايفة عليهم من العين ديال الناس، راه ما ساهلاش العين، راه هي واعره. ايوا هذا الشيء اللي كاين، وان شاء الله غير نجيب افكار جداد الفيديوهات، ومن هنا قدام ندير معكم فيديوهات اللي يكونوا زوينين. كنفكر على شي افكار جداد، اشنو ال concept اللي غيكون. المهم انا دابا يلا درت لكم هذا الفيديو ديال الافتتاح ديال يعني ديال الفيديوهات، وهذا الشيء اللي كان. شكرا لكم بزاف بزاف، شكرا الناس اللي كيبغيوني، حتى انا كنبغيكم بزاف بزاف، وبسلامه. قديما عزيز والناس تسنى فيه بحال العيد الكبير. دائما سلطان جاي سلطان غادي، تبارك الله. صوري.